طفله عمرها 17 سنه، في برا ايش باش تعمل هي؟ وبرا عندها الحق ولا ما عندهاش؟ يعني المعاملة بتاعها ما تكونش نفس الشيء، برا ما عندهاش الحق. ولهذا بيتوها قال لك في الجول، والجول اللي انا نعرفهم يعني معناها نهار كي عام.